السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في قناتكم التعليمية قناة نون. في هذا الفيديو غنقوم بالتصحيح ديال الامتحان خاص بمادة لاجبر لينيير. هذا هو الامتحان اللي غادي نصحوه. كيف العاده غنطلب منكم انكم توقفوا لا فيديو، طالعوا الامتحان مزيان، تحاولوا انكم تجاوبوه كامل، ومن بعد عاد ترجعوا لا فيديو باش تاكدوا من الاجوبه ديالكم، باش هكذا تكون الاستفاده اكثر. السؤال الاول بسيط اللي طلب منا هو نحسبوا لانفيرس ديال لا ماتريس بي بلا ميثود ديال لا كوماتريس. كنعرفوا الخاصيه اللي كتقول انه الا كانت عندنا اون ماتريس انفيرسيبل بي الوغ نقدروا نحسبوا لانفيرس ديالها بي موان 1 بلا ميثود 1 sur le déterminant de P fois la transposée ديال la comatrice de P. Alors هنا خاصنا نحسبوا le déterminant de P ونحسبوا la comatrice de P ونديروا لها la transposée ومن بعد ناجيكتيهم في P moins 1 باش نلقاو التعبير نتاعها. Alors on commence par le déterminant de P اللي هو 1 1 1 moins 2. Donc c'est moins 2 moins 1, c'est moins 3. Puis la comatrice de P, la comatrice c'est une matrice qui a la taille de P. Ou quand on la matrice P, quand je de la matrice P, ou les coefficients, quand on a مثلا هنا رحنا في le coefficient A1 يعني qui se trouve à la première ligne la première colonne. غنشطبوا على لا بروميير لين ولا بروميير كولون وكنكتبوا ديك لا ماتريس اللي بقات لنا. دونك هنا الا شطبنا هنا وهنا غادي تبقى لنا موان 2 كنحسبوا لها ديتيرمينون. ما نمشيو لهنايا غادي نديرو نشطبوا على هادي وهادي تبقى لنا 1. هنايا غنشطبوا على هادي وهادي تبقى لنا 1 وهنايا نشطبوا هادي وهادي تبقى لنا 1. والحاجه اللي ما خصناش نساوها هي لي سين. هنا ديما كنمشيو بلس موان بلس الى اخره عشان هنا بلس غتكون تحتها موان دونك هنا بلس. وكنعرفوا ان الديتيرمينون تاع اعداد هما نفسهم دوك الاعداد. دونك هذا غادي يكون هو موان 2 هذا غادي يكون 1 مع هاد الموان سي موان 1 ايتترا. دونك هنا سي بلس 1. هذه لا كوماتريس دو بي. من بعد غادي نديرو لها لا ترانسبوزي يعني اللي كانوا دايرين غادي يرجعوا دي كولوني انفيرسمون. هنايا هاد لا بروميير لين موان 2 موان 1 غادي ترجع هي لا بروميير كولون موان 2 موان 1 عشان هاد لا لين موان 2 1 غادي ترجع ان كولون باردون موان 1 غادي ترجع ان كولون موان 1. هنا كنلاحظوا ان لقينا لو ميم ريزولطا. علاش؟ لان هاد لا ماتريس هادي سي اون ماتريس كي سيميتريك. داكشي علاش لقيناها كتساوي لا ترانسبوزي ديالها. دونك هذا غير ان كا بارتيكولي. من بعد غادي نانجيكتيو في بي موان 1 هي قلنا 1 sur le déterminant de P اللي لقيناه موان 3 فوا لا ترانسبوزي تاع لا كوماتريس اللي هي هادي موان 2 موان 1 موان 1. من بعد غندخلو هاد الموان 1 غنضربوه لداخل نخليو 1 sur 3 على برا. هنا غادي ترجع فاش كنضربو في شي عدد تو لي كوفيسيون كيتضربو فيه. دونك هادي غترجع 2 1 1 اي موان 1. وهادي راه هي نفسها لا ماتريس ال. هذا هو المطلوب في السؤال الاول. دابا ندوزو لا دوزيام كيسيون. المهم سمحوا لي حيت عندي الطابلو صغير خاصني ضروري نبقى كل مره كنمسح، ولكن نتوما مع لا فيديو تقدروا ديروا بوز فوقاش ما بغيتو.
La deuxième question. Montrer que pour tout n, dn égale. Donc, on va par récurrence. ما راح نسال على لا ريكورونس كاملين كنعرفوهم كنبديو بالليليمون انيسيال اللي هو حنا 0 حيت on va montrer pour tout n appartenant à n. Donc on commence par 0. Pour n égale à 0, on a. Donc il حسبنا d à la puissance 0. المهم هذه بصفة عامة أي matrice درناها la puissance 0 كتعطينا l'identité. Donc بما أن d c'est une matrice de taille 2, donc غادي تعطينا I2 اللي هي 1 0 0 1. من جهة أخرى غادي نحسبو 1 0 0 moins 2 à la puissance 0. يعني عوضنا ديك n في ديك l'expression اللي عطاونا عوضناها بالزيرو. هذه إلا حسبناها غادي تعطينا 1 0 0 1 يعني حتى هي عطاتنا I2. دونك لقينا بلي d à la puissance 0 كتساوي فريمون كتساوي هادشي. دونك هنا كنقولوا بلي لا بروبريتي اي فري à l'ordre 0. من بعد كان لا دوزيام فاز كنديرو l'hypothèse de récurrence اللي هي كنفترضوا فيها داكشي اللي عطاونا. غادي نفترضوا المهم انا ما غاديش نكتب كاع لي ديتاي soit n appartenant à n, on suppose que la propriété est vraie à l'ordre n et on la montre vraie pour l'ordre n plus 1. المهم انا غادي نكتب غير باختصار ولكن نتوما في لا ريداكسيون خصك تكتبوا هادشي. غادي نكتبوا باللي dn كتساوي 1 0 0 moins 2 à la puissance n. المهم هادشي كنسيبوزيو بلي راه فري في l'hypothèse de récurrence وغادي نبينو montrer que dn plus 1 كتساوي 1 0 0 moins 2 à la puissance n plus 1. دونك غادي نبداو بهادي نحسبوها dn plus 1 اللي هي بطبيعة الحال dn fois d. غادي نعوضو بهادي دابخي l'hypothèse de récurrence كتساوي هادشي 1 0 0 moins 2 à la puissance n نضربوها في d اللي هي 1 0 0 moins 2. دونك هنا البرودوي تاع لي ماتريس كاملين كتعرفوا ديروه. اللي بغى يعرف اكثر على كيفاش كنديروا البرودوي تاع لي ماتريس غتلقاو لا فيديو في لا ديسكريبسيون. المهم كنضربوا هادو بعدا سو سون دو ماتريس دو تاي 2 2. دونك لو برودوي اي بوسيبل حيت عندنا نفس ليليمون و لو ريزولتا غادي يكون اون ماتريس دو تاي 2 2. دونك حتى هو غادي يكون فيه 4 تاع لي كوفيسيون. بالنسبه للكوفيسيون الاول كنشدو لا بروميير لين كنضربوها في لا بروميير كولوم غتعطينا 1. الكوفيسيون الثاني هادي في هادي دونك غتعطينا 0. من بعد 0. هنا pour هاد الكوفيسيون غنضربو لا دوزيام لين في لا دوزيام كولوم. دونك غادي تعطينا moins 2 fois moins 2 à la puissance n اللي هي moins 2 à la puissance n plus 1. وهذا هو التعبير اللي كنا باغيين نوصلو. دونك كنقولو d'après le raisonnement par récurrence, la propriété est vraie quel que soit n appartenant à n. Donc nous la question suivante, il y a la question numéro 3 donc. Donc la troisième question. نطلب هو نبينو ان a كتساوي p fois d fois p à la puissance moins p moins 1 pardon p à la puissance moins 1. دونك نقدروا نبديو بداك لو برودوي p fois d fois p moins 1 ونلقاوه هو نفس التعبير نتاع a. دونك باش نحسبوا p fois d fois p moins 1 بعدا نحسبوا p fois d اللي هي 1 moins 2 fois d اللي هي 1 0
0 moins 2. Donc, باش ما نتعطلش، ما يجيش لا فيديو طويل، غنكتب لو ريزولتا directement. Il y a 1, 1, moins 2, 4. من بعد P fois D fois P moins 1. كنشدو هاد P fois D اللي لقيناها وكنضربوها في P moins 1 اللي كنا لقيناها هي L. دونك التعبير تاع L هو 1 sur 3 fois ديك لا ماتريس. داك 1 sur 3 نقدروا نحطوه هنايا. كنا شفنا لي بروبريتي تاع لي برودوي ديال لي ماتريس، نقدروا الا كان عندنا شي سكالير لوندا نقدروا نحطوه فين ما بغينا. fois 2 1 1 moins 1. Donc هادشي عطينا 1 sur 3 fois 0 6 3 moins 3. هنايا هاد 1 sur 3 إلا دخلناها غتعطينا 0 2 1 moins 1 اللي هي نفسها لا ماتريس A. Donc je vous laisse le soin de vérifier les calculs. من بعد قال لك on déduire que pour tout n appartenant à n on a 1 à la puissance n égale. المهم هنا c'est une déduction يعني من la question اللي قبل. 1 à la puissance n راه هي هادي à la puissance n حيت لقينا ان هادي كتساوي a. donc هي p d p moins 1 le tout à la puissance n. يعني هادي مضروبه في نفسها n مره، يعني غادي نضربو p d p moins 1 نضربوها في p d p moins 1 اتسيتيرا تبقى تضرب في نفسها p d p moins 1 شحال من مره n مره n fois. دونك هنايا شنو كنلاحظوا ان p moins 1 كتضرب في p، عاوتاني هنا p moins 1 غتضرب في p اللي من بعدها، وحنا غاديين حتى لهنا هاد p غتكون تضربت في p moins 1 اللي قبل منها، و p moins 1 الا ضربناها في p كتعطينا ليدونتيتي، حيت ديما فاش كنضربوا اون ماتريس في لانفيرس نتاعها كتعطينا ليدونتيتي، حيت ليدونتيتي هي ليليمون نوتر نتاع لا مولتيبليكاسيون بالنسبه لي ماتريس. دونك غادي تكون عندنا هاد p فوا d غتكون من بعد هنا غنلقاو ليدونتيتي اي ان ولا اي 2 مضروبه في دي عاوتاني مضروبه في ليدونتيتي اي 2، وحنا غاديين حتى هنا هذه غتكون مضروبه في بي موان اللي قبل منها، دونك غادي تعطينا اي 2 وتبقى لنا دي في بي موان 1. وإلا ضربنا في ليدونتيتي بحال الا ضربنا في واحد بالنسبه للاعداد كما قلنا ليدونتيتي هي ليليمون نوتر، دونك ما غاديش تاثر، غتبقى لنا بي دي دي اتسيتيرا في دي حتى بي موان 1. هنا شحال عندنا من دي؟ عندنا ان، دونك غادي نكتبو بي فوا دي على بويسونس ان فوا بي موان 1. هذه هي لا ديدكسيون ديالنا. Maintenant on passe à la question 4. مطلوب منا هو نبينو ان ان تساوي هذاك التعبير، دونك غنستعملو لا ريكورونس pour toujours on commence par le premier terme. Pour n égale à 0 on a donc il a donné a à la puissance 0 قلنا هي l'identité i2 c'est-à-dire 1 0 0 1. ومن جهة أخرى إلا حسبنا 1 sur 3 fois moins 2 à la puissance 0 plus 2 moins 2 à la puissance 1 plus 2 يعني الآن عوضناها بالزيرو 1 moins 2 à la puissance 0 et 1 moins 2 à la puissance 1. donc هذه غتساوي 1 sur 3. هذه صفر هي 1 زائد 2 هي 3، دونك هنا 3 هنا 1 moins دونك سي 0. هذه غتعطينا موان 2 بلس 2 يعني 0، وهذه 1 بلس 2 يعني 3. إلا دخلنا هاد 1 sur 3 لداخل تضرب في كلشي، دونك غتعطينا 1 0 0 1 اللي هي ليدونتيتي.
دونك لقيناها بلي غتساوي ا 0. دونك هنا كنقول على لا بيسونس 0 دونك كنقولوا بلي لا بروبريتي اي فري à l'ordre 0. من بعد كنديروا l'hypothèse de récurrence اللي هي غنفترضوا ان a à la puissance n كتساوي 1 sur 3 fois moins 2 à la puissance n plus 2 puissance n plus 1 plus 2 1 moins 2 à la puissance n 1 moins 2 à la puissance n plus 2. Et on montrons que a à la puissance n plus 1 كتساوي 1 sur 3 moins 2 à la puissance n plus 1 plus 2 moins 2 à la puissance هنايا n إلا عوضناها ب n plus 1 غترجع لنا n plus 2 plus 2 1 moins 2 à la puissance n plus 1 1 moins 2 à la puissance n plus 2. Donc غنبداو بهادي a à la puissance n plus 1 كتساوي a à la puissance n fois a à la puissance n d'après l'hypothèse de récurrence كتساوي هادشي moins 2 à la puissance n plus 2 moins 2 à la puissance n plus 1 plus 2 1 moins 2 à la puissance n 1 moins 2 à la puissance n plus 1 هذه غنضربوها في a اللي هي 0 0 2 1 moins 1. Donc هنا 1 sur 3 تبقى على برا. هنا عندنا une matrice de taille de 2 multipliée par une matrice de taille de 2, donc le résultat هو غادي يكون une matrice de taille de 2. Pour le premier coefficient كنضربوا هاد la première ligne في la première colonne, donc غتبقى لنا 2 في هادشي, donc 2 moins 2 à la puissance pardon هنا moins 2 في هادي. من بعد هاد le coefficient غنضربو la première ligne في la deuxième colonne, donc غتعطينا moins 2. غنعاود نكتب هاد لا بارتي غنعاود نكتبها هنا تجي باينه احسن. دونك قلنا ان a à la puissance n plus 1 كتساوي 1 sur 3 fois 2 moins 2 fois moins 2 à la puissance n. من بعد إلا بغينا هاد الكوفيسيون كنضربو هاد لا لين في هاد لا كولون, دونك غتعطينا moins 2 à la puissance n plus 2 moins 1 في هادشي, donc moins 1 plus moins 2 à la puissance n. من بعد هاد الكوفيسيون غنضربو la deuxième ligne في la première colonne, donc هادي غتمشي تبقى لنا 2 fois 1 c'est 2 moins 2 fois moins 2 à la puissance n plus 1. من بعد هذا donc كنضربو la deuxième ligne fois la deuxième colonne, donc c'est moins 2 à la puissance n plus 1 plus 2 moins 1 مضروبة في هادي, donc c'est moins 1 plus moins 2 à la puissance n plus 1. هنا إلا دخلنا هاد moins 2 ضربناها مع هادي غترجع لنا moins 2 à la puissance n plus 1, وهنا قبل غتكون عندنا plus, donc c'est 2 plus moins 2 à la puissance n plus 1. من بعد هنا عندنا 2 moins 1 c'est 1, et puis هنا عندنا moins 2 à la puissance n plus moins 2 à la puissance n, donc c'est plus 2 fois moins 2 à la puissance n.
هاد بلس 2 نقدروا نرجعوها هي موان 2 ولا رجعناها موان 2 بحال الا عندنا موان 2 مضروبه في موان 2 على بيسونس 1 دونك غادي تكون هي موان 2 على بيسونس n بلس 1. هنا عندنا 2 هنا عاوتاني هاد موان 2 نجمعوها مع هادي غتضرب فيها وهنا غيكون عندنا بلس قبلهم دونك موان 2 على بيسونس n بلس 2 حيت هادي عندها بلس 1 جمعنا هاد الاس مع هذا تولي لنا بلس 2 من بعد هنا 2 موان 1 سي 1 بلس هنا نفس الشيء عندنا 2 موان 2 على بيسونس n بلس 1 هاد بلس 2 نقدروا نرجعوها هي موان 2 من بعد هاد موان 2 نضربوها في هادي غترجع لنا موان 2 على بيسونس n بلس 2. وهذا هو التعبير اللي كان خصنا نوصلوا له. دونك هادشي غادي نقولوا d'après le raisonnement par récurrence la propriété est vraie quel que soit n appartenant à n. Donc ندوزو la question اللي موراها. هنايا عندنا واحد la suite un. Donc question 5. la suite UN ومنها صوبنا لا ماتريس XN اللي كتساوي هذه سي اون ماتريس دو تاي 2 يعني فيها 2 لين و ان سول كولون. لو بروميير كوفيسيون تاعها هو UN و لو دوزيام كوفيسيون هو UN بلس 1. دونك الا بغينا XN بلس 1 غادي يكون هو UN بلس 1 وهنايا UN بلس 2. السؤال هو اننا نلقاو ان XN بلس 1 كتساوي A فوا XN. دونك سي سامبل غادي نحسبو A فوا X على بيسونس N. اتونسيون هنايا A هي اللي كاينه على لا غوش، ما نقدروش نبيرميتيو في لو برودوي دي ماتريس. دونك A التعبير تاعها هو 0 1 2 moins 1 ضربة في X باردون هنايا XN نضربها في XN اللي هي UN plus 1. هذه c'est une matrice de taille de 2, هذه c'est une matrice de taille de 1. Donc le produit c'est possible ou le résultat غادي يكون une matrice de taille de 1 يعني حتى هو غادي يكون على هذا الشكل فيه جوج تاع لي كوفيسيون. الكوفيسيون الاول كنضربوا لا بروميير لين في لا بروميير كولون دونك هذه غتمشي تبقى لنا UN plus 1 et الكوفيسيون الزوج كنضربوا هذه في هذه 2 UN moins UN plus 1. دونك هذه هي لا ماتريس. وإلا لاحظنا مزيان هاد 2 UN moins UN plus 1 راهم عاطينها لنا هي التعبير تاع UN plus 2. دونك هذه راه هي UN plus 2. دونك جوستومون لقينا ليكسبرسيون تاع XN plus 1. دونك هادشي اللي كان خاصنا نلقاو. من بعد لا كيسيون سويفونت قالك اون ديدوير que XN كتساوي دونك غنمسح باش يكون عندي لاسباس اكثر. ديما فاش كيقولك اون ديدوير يعني غادي نعتمدو على لا كيسيون ولا لي كيسيون اللي قبل. هذا سادسا
حنا الا لاحظنا مزيان هما باغيين التعبير نتاع اكس ان اون فونكسيون ديال اكس ان، يعني غنبقاو غاديين حتى نوصلوا لاكس ان. غنطلقوا من التعبير اللي يلاه لقينا ان اكس ان بلس ان كتساوي ا فوا اكس ان. هنا شنو كنلاحظوا؟ كنا في ان بلس ان ومن بعد دزنا لاكس ان، يعني نقصنا واحد. الا بغينا نطبقوا هادشي على اكس ان شنو غادي تساوي؟ غادي تساوي ا فوا لو تيرم اللي قبل منها اللي هو اكس ان. الا بغينا نقولوا اونتر بارونتيز لو تيرم، ولكن سي با ان تيرم حيت هادو سي با ماشي دي سويت، هادو دي ماتريس، ولكن زعما بغيت نقصد لا ماتريس اللي عندها لوردر اللي قبل منها. دونك هادي اكس ان موان. الا بقينا غاديين وباغيين نوصلوا حتى نوصلوا لاكس ان، شنو غادي نديرو؟ هاد اكس ان موان حتى هي غادي نطبقوا عليها نفس الشيء. دونك هاد ا غادي نكتبوها، هاد اكس ان موان راه هي ا فوا اكس ان موان 2. عاوتاني ا فوا ا، هادي راه هي ا فوا اكس ان موان 3. وحنا غاديين اتسيتيرا، حنا غاديين حتى نلقاو بزاف نتاع لي ا، وفي التالي غنلقاو اكس ان. دابا السؤال المطروح، هاد لي ا شحال عندنا هنايا؟ يعني ا اس شي حاجه هنايا مضروبه في اكس ان. باش غادي نعرفوا هنا شحال عندنا في الاس، غادي نلاحظوا فاش كنا هنا فاش دزنا من اكس ان لاكس ان موان 1 كان عندنا ا اس واحد. فاش دزنا من اكس ان لاكس ان موان 2 راه عندنا هنايا هادي راه هي ا او كاري فوا اكس ان موان 2. عاوتاني هادي راه هي ا على بيسونس 3 فوا اكس ان موان 3. دونك شنو كنلاحظوا؟ هاد الاس اللي كيكون عندنا هنا مثلا هاد الواحد كنشدو هاد الان وكنقصو به هادي ان ناقص ان موان 1 كتعطينا واحد، كنديروه. عاوتاني بالنسبه لهادي ان نقصو بها ان موان 2 كتعطينا 2 كنديروها هنا. نفس الشيء هنايا ان الا نقصنا بها ان موان 3 كتعطينا 3 كنديروها هنا. دونك باش نلقاو هذا اللي هنا غادي نديرو ان نقصو به واحد كنديرو هنا. دونك غادي تكون ا على بيسونس ان موان 1. بالنسبه لا كيسيون 7 كتبتها، هذا هو الحل نتاعها حيت اصلا الحسابات ماشي شي حاجه، وباش نربحوا الوقت باش ما يجيش لا فيديو طويله بزاف. المهم كنطلقوا بالعباره اللي لقينا في لا كيسيون 6. من بعد ا على بيسونس ان موان 1 كنعوضوها بالتعبير ديال لا كيسيون 4، ولكن اتونسيون في لا كيسيون 4 كنا لقينا ا على بيسونس ان ماشي ا على بيسونس ان موان 1. دونك فين ما عندنا ان غنعوضوها بان موان 1، كتبوها التعبير، و اكس 1 هي u1 u2. من بعد كنديرو لا مولتيبليكاسيون، عندنا اون ماتريس دو تاي 2 2 فوا اون ماتريس دو تاي 2 1 غادي تعطينا اون ماتريس دو تاي 2 1 فيها لو بروميير كوفيسيون لو دوزيام كوفيسيون. من بعد كندخلو هاد 1 sur 3 اللي كان هنا كندخلوه كيتضرب في هاد لو بروميير كوفيسيون، كيتضرب هنا وكيتضرب هنا، وهادو كنعاودو نضموهم بحيث خصنا نوصلو لداك التعبير اللي بغاونا نوصلو في لا كيسيون. دونك غير كنجيبو u1 مضروبه في هاد 2 عاوتاني u2 مضروبه في 1. من بعد كنعملو بهادي باردون حنا في هاد لاين. دونك هادي كنعملو بها صافي كنلقاو داك التعبير اللي بغاو. نفس الشيء نقدروا نديرو هنا، ولا اصلا ماشي مرغمين نقدروا نخليوه حتى كيما هكا ماشي مشكل، حيت اصلا حنا مطلوب بينا غير نلقاو التعبير نتاع u1. من بعد اكس ان كنعوضوها بالتعبير تاعها اللي هي لا ماتريس un بلس 1. دونك لقينا هاد لا ماتريس كتساوي هاد لا ماتريس، ولا واحد لا بروبريتي كتقول انه الا كانوا جوج تاع لي ماتريس متساويين الوغ شاك كوفيسيون كيساوي الكوفيسيون كوريسبوندون ديالو في لا ماتريس الاخرى. دونك هاد الكوفيسيون الاول كيساوي هاد الكوفيسيون وهذا كيساوي هذا. دونك لقينا ان ان كتساوي داك التعبير اللي بغا. السؤال الثامن عطاونا واحد ديترمينون اللي سماوه دي ان، و التعبير
كاركتير ديالو عنده في لا دياغونال برينسيبال عنده لي موان 1. لا دياغونال اللي فوق منها حتى هي كاين دي موان 1. وهذا لو تريونغل سوبيريور كامل فيه غي دي زيرو. عشان هاد لا سو دياغونال فيها دي غي لي دو، وهنايا عندنا غي دي زيرو. هذا لو ديتيرمينون دي ان اللي قالوا لنا هو لو ديتيرمينون دو تاي ان، يعني فيه ان لين و ان كولون، والسؤال هو نحسبو دي ان. دونك الا بغينا نحسبو دي ان راه لا تاي نتاعو 1، يعني فيه اون سول لين اي اون سول كولون، يعني فيه غير ان سول كوفيسيون، يعني غادي يكون هو موان 1. هذا راه ديتيرمينون ماشي لا فالور ابسول، والديتيرمينون تاع شي عدد راه هو نفسو. الا بغينا دلتا دو يعني عنده دو لين اي دو كولون، دونك غادي ناخدو منا دو لين وناخدو دو كولون، دونك غادي تكون موان 1 موان 1 2 موان 1. دونك هادي صافي 1 موان 2، دونك سي 3. بالنسبه لا كيسيون 9 المطلوب منا هو نلقاو اون ريلاسيون دو ريكورونس ما بين دلتا ان بلس 2 و دلتا ان. اول حاجه غنكتبو التعبير تاع دلتا ان بلس 2 اللي هو نفسو التعبير تاع دلتا ان، غير دلتا ان بلس 2 سي ان ديتيرمينون دو تاي ان بلس 2، يعني غادي يكون فيه ان بلس 2 لين اي ان بلس 2 كولون، يعني غادي يكون نفس التعبير تاع دلتا ان، غير هذا راه كبير على هذا بجوج نتاع لي لين وجوج نتاع لي كولون. غادي نديفلوبيو suivant la première colonne، دونك غنخرجو الموان 1 ونضربو في الديتيرمينون اللي يبقى من بعد ما نشطبو على هاد لا بروميير كولون و لا بروميير لين، يعني خرجنا هاد الكوفيسيون وكنشطبو على لا لين اللي كيتواجد فيها ولا كولون اللي كيتواجد فيها، غادي يبقى لنا هاد الديتيرمينون، هذا هو هذا. وكنلاحظوا ان هذا اللي لقيناه حتى هو عنده لا دياغونال برينسيبال نتاعو فيها غي دي زان، لا سور دياغونال الا بغينا نقولوا فيها حتى هي دي زان، لا سور دياغونال فيها دي دو، والشي الاخر كامل دي زيرو. دونك هذا راه بحالو بحال دلتا ان، غير لا طاي ديالو غادي تكون صغيره على هذا بواحد، حيت نقصنا اون كولون و اون لين، دونك لا طاي نتاعو غادي تكون ان بلس 2 موان 1، دونك دلتا ان بلس 1. من بعد نكملو الديفلوبمون تاعنا. دابا غادي نخرجو هاد الكوفيسيون 2 وما ننساوش نديرولو ان سين موا، حيت ديما كنمشيو بلس موان الى اخره، دونك هذا عنده ان سين موا. نفس الشيء فاش خرجنا داك الكوفيسيون 2 غادي نشطبو على لا لين ديالو ولا كولون ديالو، غادي يبقى لنا هاد الديتيرمينون مع هاد لا لين هادي اللي شطبنا عليها، دونك غادي يبقى لنا موان 1 اي دي زيرو، وتحت منها تحت من موان 1 مباشره غنديرو 2 حيت هذا راه شطبنا عليه، دونك 2 موان 1 الى اخره. المهم هنا ديما فاش نبداو نديفلوبيو من الاحسن فاش نحطو هذاك الديتيرمينون تاعنا الاول كاع نزيدو شويه لي كوفيسيون بينهم نكتبوهم، باش فاش نجي يعني فاش نبقى نقص لي كولون و لي لين ونجي نكتب داكشي اللي بقى لي باش ما نغلطش، باش يبان لي شنو اللي غادي يبقى لي. من بعد هاد الديتيرمينون هذا غادي نديفلوبيوه سويفون هاد لا بروميير لين، حيت هي اللي فيها لو ماكسيموم تاع لي زيرو. غادي نحطو هاد الموان هنايا، دونك غادي تضرب في هاد الموان 2 وغادي نشطبو على لا لين ديالو ولا كولون ديالو. اللي غادي يبقى لنا هو هذاك الديتيرمينون اللي هو هذا الديتيرمينون اللي هنا هو هذا. كنلاحظوا ان حتى هو فيه في لا دياغونال برينسيبال كو دي موان 1، في لا سور دياغونال دي موان 1، في لا سور دياغونال دي 2 اي بارتو دي زيرو. دونك هذا حتى هو بحال دلتا ان، وراه هو بداتو ماشي عاد بحالو، راه هو حيت هذا نقصنا به يعني اون لين و اون كولون من هذا حتى هو لا طاي تاعو ان بلس 1.
وإلا زدنا نقصنا بين اون لين اي اون كولون غادي تولي لا طاي نتاعو ان، دونك غادي يكون هو دلتا ان. دونك هادشي اللي كنقصنا نبينو. قلنا ان دلتا ان بلس 2 كيساوي موان دلتا ان بلس 1. هنا موان في الموا تولي بلس 2 دلتا ان. هذه هي لا ريلاسيون. في لا كيسيون 10 مطلوب منا هو نوجدو التعبير نتاع دلتا ان اون فونكسيون دو ان بالاعتماد على لا كيسيون اللي شفنا قبل. الا تبعنا مزيان في التعبير ديال دلتا ان بلس 2 اللي يلاه لقيناه في لا كيسيون 9، غنلاحظوا انه هو نفس التعبير نتاع يو ان بلس 2 اللي عطاوه لنا في لا كيسيون 5، وبزوج بيهم معرفين على كيلكو سوا ان appartenant à n étoile. Autrement dit, هاد دلتا ان نقدروا نعتبروها حتى هي اون سويت، حيت اون سويت نيميريك شنو هي واحد الداله اللي كتاخذ دي زونتي بوتيت ان appartenant à n وكتعطيهم اون فالور كوريسبوندونت ان اللي تكون غير. مثلا هنايا في لو كان تاعنا عندنا اشاك entier n entier naturel n عندنا واحد لو ديترمينون دلتا n، حيت دلتا n قلنا هو لو ديترمينون اللي عنده n لين و n كولون، يعني لا طاي نتاعو n. ما يمكنش ناخذو مثلا نقولو ناقص جذر 3 مثلا وغادي نلقاو ديترمينون اللي فيه ناقص جذر 3 لين و ناقص جذر 3 كولون، ما يمكنش. دونك ديما العدد نتاع لي لين و لي كولون كيكونوا دي زونتي ناتوريل. هادشي اللي خلانا نقولوا ان نعتبروا ان دلتا ان حتى هي سي اون سويت. وكنلاحظوا ان هاد لا سويت كتحقق لنا نفس التعبير نتاع هي وهادي عندهم نفس التعبير. وهادي لا سويت يو ان كنا لقينا التعبير نتاعها دلاله يو 1 اي يو 2 في لا كيسيون 7. دونك هاد التعبير هذا نتاع يو ان نفسو غادي نطبقوه على دلتا ان، حيت هذا الدلتا ان راه غير حاله خاصه من لا سويت يو ان. دونك دلتا ان غادي تساوي 1 على 3 جوج دلتا ان بلس دلتا 2 بلس موان 2 على بيسونس ان موان 1 fois delta 1 moins delta 2. من بعد غادي نعوضو دلتا 1 و دلتا 2 كنا حسبناهم في لا كيسيون 8 جو بونس. وي حسبناهم في لا كيسيون 8. دونك دلتا 1 كنا لقيناه هو موان 1 بلس دلتا 2 كنا لقيناه هو 3 بلس موان 2 على بيسونس n موان 1 fois موان 1 موان 3. Pardon, là c'est 1 tiers, mais 1 demi. Donc c'est 1 sur 3. Fois là, moins 2 plus 3, ça fait 1 plus. Là, c'est moins 4. Moins 4, il y a moins 2 à la puissance 2 fois moins 2 à la puissance n moins 1. Donc il y a moins 2 à la puissance. On a 2 plus n moins 1, et n plus 1. Voilà, هذا هو التعبير تاع دلتا n en fonction de n.